على حسب ما مرني ومن تجارب الأولين، على حسب ما مرني ومن تجارب الأولين، وجهة نظر ويجوز فيها الاتفاق والانقسام. اترك مسافة كافية بينك وبين الآخرين. بعض البشر ودك حدود المعرفة معهم سلام، واصمت ولا تحرص على كثر الكلام. الصمت زين، اللي سكوته ساتره يمكن يعريه الكلام، وإذا تكلمت احذر تكون أكثر المتكلمين. السالفة لطولت يضعف معاها الاهتمام. وامزح، ومزح بلسانه خير من مزح اليدين، مزح الرجال العاقلة على حدود الاحترام. واضحك ولا تضحك برفع الصوت، رفع الصوت شين من الأدب والذوق عند الضحك، ضحك بابتسام. واكرم، وبيبان الكرم واجد ولا يحتاج دين، وترى الرجال اكرامها ما هو في كثر الطعام. واحلم ولا تغضب ولا تعجل ولا تشري بدين، وشاور ولو رايك معك لشرط عداك الملام. واللي شريت بدين لا تبطي على المتجملين، كل حلاله غالي عنده لو انه ما يسام. ولجاك مديونك معه بعض الوفا وبعضه الحين، فاستد باللي جاك وش دراك لله الدوام. وترى التغافل فيه لذة وانشد المتغافلين، ولجات كلمة توجع أطلقها مع سرب الحمام. وارضى إذا جاك الرضا لو العذر ما هو سمين، ترى التسامح ميزة السادة رفيعين المقام. وصادق، وإذا صادقت ما جربت ما صادقت لين، أما يطول بك السهر ولا يطيب الكل منام. واصدق مع نفسك وتلقى نفسك من الصادقين، النفس خيل إبليس لا تعطيه نفسك والجام. وإذا نصحت انصح خفا لا تفضحه في الحاضرين، ترى الرجال يقود هالين الحكي يقود الخطام. إذا نصحت انصح خفا لا تفضحه في الحاضرين، ترى الرجال يقود هالين الحكي قود الخطام. ولا تتواضع في حضور العالم المتكبرين، تعامل بنفس الطريقة معهم ونفس النظام وأخلاقك. ولا تتواضع في حضور العالم المتكبرين، تعامل بنفس الطريقة معهم ونفس النظام وأخلاقك وتواضعك. عامل بها المتواضعين، نصف الأدب مجاملة، جامل ولا تجامل لئام. وإذا تسولف عن طموحاتك مع المتفرغين كأنك تسولف للنصارى في الحلال وفي الحرام. والعمر ما هو بفرصة واحدة ولا هو بفرصتين، مع كل مطلع شمس لك فرصة وخطوة للأمام. هذا ولا زلنا تعلمنا الليالي والسنين، والعلم خير من الجهل والنور جلاي الظلام. وسلامتكم.